كاين؟ مكلوبه تاع مرتك هذه عضتني ومن الصباح وهي تخنق فيا. شبيك؟ يا انا هي في هالدار. كي قلت لك بلي هي ثاني مرتي، والله نبقى دايما نبقى نعاود في الكاسات. ما نسحقهاش، خرجها عليا. ما وانا واش كنت نقول لك برا؟ ها؟ انا نقعد نعاود لك. اهضري معاهم. ما نهضرش معاهم، درتها بيديك حلها بسنيك. شوفي لها اي chambre تريح فيها، يبقاو ياكلوا في بعضهم. تحوس لها على بيت ثاني. شوفي لها بيت الدجاج ترقد فيها. بيت الدجاج. تسمى مازلت في رايك. سلام، حملت معاك كلش، بصح تتزوج عليا وتجيبها لي تعيش في داري هذه ما نقبلهاش. دايما نبقى نعاود لك بلي نحبها، والله نقولها لك قدامها نحبك ساره، bien استرحتي دركا. ما تحشمش. خرجت عليا، اخرج. وجه الصحيح يا اختي، نهارها الاول شات دير دارها. علاه مرحبا بك يا بنتي، هالدار دارك. فطوم وش خلي الطفلة مسكينه جاية من الطريق بعيدة وتعبانه مسكينه. روحي يا زينة، روحي وجدي لها الشامبره. وش علي خالتي فطوم، دقيقة وتوجد. الله يا ربي، يلا واش يستنى فيها. سهرتي فيك ما يكفيك يا فطوم. لا.